دونك عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. الياس العبيدي معكم من اليوس أكاديمي. في الفيديو هذايا إن شاء الله كما تفهمنا وشفنا في الانترودكسيون اللي في الفيديو نيميرو 1 نشوفوا مع بعضنا comment convertir la boucle pour vers la boucle répétée. وقبل ما نعرفوا كيفاش نكونفرتيو يجي نسيا نشوفوا السنتاكس نتاع كل واحدة منهم، نعملوا رابيل صغير نتاع كل. دونك رابيل صغير نتاع كل. شوفوا السنتاكس نتاع البوكل بور نتاعنا كيفاش. pour i de 1 à n vers. هوني براتيكمون باش نحطو تريتمون اللي نحبوه يتعاود. نسكرو البوكل بور نتاعنا. شوفوا توا السنتاكس نتاع ريبيتي. ريبيتي هنا عندنا ان تريتمون à faire. هنا jusqu'à CND1 CND نعطيكش CNDN. باش نقصد بها كلمة CND اللي تفرجوا ديجا قبل في فيديوهاتي يعرفوا اللي CND نقصد بها كونديسيون. دونك هذي سوا تنجم تكون A ولا تنجم تكون O. معناتها كونديسيون 1 et condition 2 ou condition N. En fait, on a le droit de mettre n'importe quel opérateur logique entre deux conditions. نتصور هذايا ديجا حاجة بيزك على الآخر وبيزيك والناس الكل تعرف كيفاش تكتب بوكل بور وتعرف كيفاش تكتب ريبيتي. اليوم نحكيو توا على الفرق ما بين البوكل بور والفرق بين الريبيتي. بالنسبة للبوكل بور يا جماعة تو سامبلومون نستعملوها وقت اللي يبدا عندي ان باركور. يقول لي هاي حتى الريبيتي نستعملها كي يبدا عندي باركور. صحيح نستعملها وقت اللي يبدا عندي باركور. كي نقول باركور اش معناتها؟ معناتها لو نومبر دو ريبيتيسيون نتاعي كونو. وقتاش نستعملها؟ كيفاش نستعملها البوكل بور؟ نستعمل بوكل بور في ان تابلو. علاش نستعملها في ان تابلو؟ نستعملها في تابلو على خاطر براتيكمون ديما التابلو بتاعي نعرفو النومبر دي كاز نتاعنا هكا ولا نومبر دي كاز يكون كونو. اللي هو براتيكمون ديما اسمه ان. نجيو توا للريبيتي. الريبيتي زاد رانا نستعملو الباركور في الريبيتي زاد. معناتها ريت مش جوست كان البوكل بور راهي عليها الباركور هكا هاو. البوكل بور نستعملوها لهنا حتى الريبيتي زاد نستعملوها في الباركور. الريبيتي جات باش تاخذ اللي فيتشرز نتاع البوكل بور، معناتها باش تاخذ الخاصيات نتاع البوكل بور وتزيد عليهم حاجتين اخرين اللي هما حاجتين مهمين على الاخر اللي هما يعملوا الفرق ما بين البوكل بور والريبيتي، اللي هي الباركور نتاعنا يكون كونديسيونيل. حاجة أخرى جات الريبيتي باش تعمل كونترول ديسيزيف. الباركور هذا ديجا كيما تفهمنا لهنا نفس الحكاية مع البوكل بور اللي هو شنو هو نومبر دو ريبيتيسيون نتاعنا كونو. يبدا باش الباركور يتابلو نتاعي بالبوكل بور ونقولو بور اي دو 1 ا ان فيغ. وتوا نشوفو في لي كا هذايا في الكا نتاع الباركور لهنا كيفاش نكتبوه بالبوكل بور والباركور لهنا كيفاش نكتبوه بالريبيتي، ولهنا كيفاش باش تصير لا كونفرسيون، ولهنا كيفاش تم عملية تحويل البوكل بور للريبيتي. في الحالة الوحيدة اللي نجموا ياخذوا نفس الخدمة هو اللي باش نشوفوها توا مع بعض. نرجعوا يا جماعة كيما كنا نحكيو، قلنا اللي البوكل بور راهي انه permet de faire le parcours
والريبيتي زاد كيف كيف. خلينا نعمل باركور، اجا نكتشفوا مع بعضنا كيفاش يصير الباركور الجوريتميكمون بالبوكل بور وبالريبيتي. هذا هي البوكل بور بتاعي. باهي، ولهنا الريبيتي بتاعي. Donc, هوني tout simplement باش نقولو pour I de 1 à n faire. باهي، هوني التريتمون تاعي. باغ اكزومبل انا نجي نقول لك نحب نافيشي كلمة بونجور 10 فوا، ساشون كو الان بتاعي لهنا est égal à 10. دونك نجي نقولو لهنا écrire bonjour. هذا ان تريتمون سامبل على الاخر معناتها بيزك اللي هو لافيشاج بتاع لو مو بونجور. دونك فان بور. ان فيت الناس الكل تصور بعد ما تفرجت في لي فيديو بتاعي القدم تعرفوا اللي البوكل بور بتاعنا كيفاش تخدم. معناتها راهو ثما بليزيور ايتيراسيون، الاي تبدا من الواحد حتى تكشي الان، معناتها حتى تكشي الديس. دونك ونعرفوا اللي هذا اسمه كونتور، واللي هذايا اللي هو الفالور ديبي، واللي هذايا هو الفالور فينال. معناتها تقف البوكل بور بتاعي وقت اللي الاي بتاعي دخلت للان. قل لي كيفاش نقدم الاي بتاعي. ما تنساش اذا كان تفرج الفيديوهات بتاعي نتصور زاد تعرف اللي ثم حاجه اسمها انكريمونتاسيون امبليسيت. هذا نسميناها انكريمونتاسيون امبليسيت. باهي، نجيو توا للريبيتي بتاعنا كيفاش نكونفرتيو الكتيبه هذايا بالريبيتي. ان فيت يلزم الكونتور بتاعي لهنا نعملو انيسياليزاسيون، هذا تسمى انيسياليزاسيون، ونجي لهنا نحط البوكل الريبيتي بتاعي. واش يلزمني نعمل؟ يلزمني نعمل انكريمونتاسيون اي ريسوا اي بلس 1. باهي، هوني في البوكل بور لانكريمونتاسيون صارت امبليسيتمون، معناتها ماكش ترى فيها، ماكش ترى في حتى اي ريسوا اي بلس 1. البوكل بور هي اللي تعمل فك التقديمه هذيك نتاع الاي. دونك بالنسبه للريبيتي لهنا انت سونسي باش تكتبها لانكريمونتاسيون هذيا مانيويلمون. دونك انت يلزمك تحط اي ريسوا اي بلس 1 وتجي لهنا تقولو écrire bonjour jusqu'à. نجي لهنا نحط وقتاش يقف هو البوكل بور بتاعنا لهنا. تو سامبلومون يقف وقت اللي الاي بتاعي ايجالات للان. دونك هذه نسميوها لهنا كونديسيون داغي، اللي هي زاد الكونديسيون داغي هذايا تجيني امبليسيتمون زاد امبليسيتمون. ساشون كو لهنا يلزمني نبينها، يلزمني نخرجها بالريبيتي، نخرجها مانيويلمون. دونك يلزمني نكتبها اي ايجالا ان، والا نجي تو سامبلومون نقولو اي سوبيريور ا ان. معناتها وقت اللي الاي بتاعي تفوت الان بتاعي راني باش نخرج بالبوكل بتاعي. داكوغ. دونك براتيكمون هذا كان الفيديو الاولاني اللي شفنا فيه الفرق ما بين البوكل بور والريبيتي، وشفنا فيه كومون كونفرتير البوكل بور للريبيتي. اذا كان عجبك الفيديو هذايا بسلسله من الاخر وعلى الاخر في الانفورماتيك، ما تنساش باش تعمل سبسكرايب للشين يوتيوب بتاعي اذا كان ماكش عامل سبسكرايب، وتبارتاجي الفيديو مع اصحابك باش تعمل فايده على الناس الكل. وما تنساش aussi باش تفعل الجرس على خاطر مهم على الاخر انه يخلط لك لي فيديو بتاعنا اللي نهبطوهم اشاك فوا. دونك مرحبا بكم الناس الكل.